احمس البصل واضيف عليه الدجاجة، اضيف البهارات والملح وفلفل وزنجبيل ونوم وبصرة، خليها على نار هادئة، اسميها تتعرق. انا ضفت لها هذا فلفل اخضر ريحته حلوة. هاي نار كلش هادئة، خليها تتعرق، اسميها انا تتعرق، خليها ربع ساعة ريحتها تطلع تخبل، تترس البيت الريحة بدون زفرة. اخر شي ضفت الماي وراح اخليها تستوي. استوت، واضيف لها المعجون انا اخر شي، اخليها ربع ساعة على النار بس هي شوية تغلو وانزلها. نار ناصية شوية بسرعة تستوي. هاي استوت طيبة كلش، صارت المرقة طيبة بدون تقلاع. احنا ما نحب مقلى الدجاج، هيك اطيب.